هذا نوع نخل قريب للواشنطونيا تقريبا، يقولون افضل، يقولون جبنا بذوره على اساس بذرناه يطول بصراحة. يعني النخيل عموما يعني من البذرة تطول، لكن اشوف بداية ان شاء الله. هذا الحين طلع ورقتين، هذه ورقة واحدة، هذه ورقتين، اللهم بارك. يعني نسبته الصينية هذه فيها تقريبا 30، انا اقول نسبه جدا طيبة. شنو هذا؟ هذا يسمونه نخيل الطاووس او نخيل السابال. السابال نوع من انواع النخيل، قريب جدا للواشنطونيا، بس انها افضل منه كشكل، اوراقه تصير اكثر.